كنصحكم انكم تشريو هاد la machine هادي، ها هي smoke leak detector، هادي ك détecter بها. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في نصيحة ومعلومة جديدة من دهبي اوتو. هاد النصيحة وهاد المعلومة غادا تفيد الحرفيين بزاف، يعني دعيو معايا الحرفيين وما تبقاوش حاقدين عليا، لان كنلاحظ بزاف ديال الحرفيين اخوه في الصنعة حاقدين عليا انطلاقا من الرسائل اللي كيوصلوني وكيعايروا وكيسبوا. لذلك انا كنتمنى انكم تاخذوها من الجانب الايجابي. انا ماشي كنوريكم، حتى انا كنعطيكم فوائد تستافدوا منها حتى نتوما. لذلك رطبوا قلبكم شوية معايا واستافدوا وخليوا المعلومات تنتشر، لان هادشي ولا عادي دابا، ماشي الواحد. شوفوا دابا حتى في المغرب ما شاء الله كاين الدراري ما شاء الله تا هما ولاو في هذا الميدان هذا تا هما، وكيعطيو معلومة وكيديو الاجر تا هما. لذلك نحاولوا نستافدوا، ما نبقاوش حاطين على بعضياتنا. كتجي سيارة وكتضيع la pression ديال التوربو، هاد défaut معروف، كتمشي كتوصل 120 130 بق كتقطع السياره. ملي كنعملوا diagnostic، كنعملوا la machine، كيخرج لنا pérdida، يعني la perte في ال suralimentation، bon الضياع ديال الجهد الريح ديال التوربو كيضيع. يعني التيربو ما كيدفع مزيان والريح مزيان وكلشي في امان الله، ولكن كتصل واحد le moment اللي خاص هذيك la pression تكون زايدة كتضيع، كتدخل السيارة في mode dégradé. يعني باش الناس كاملة حتى العامة يفهموا، ملي كتجي يعني عندك واحد la perte، يا اما ال capteur اللي كيعبر la pression ماشي مزيان، يا اما كيكون فعلا كاين واحد الضياع. هذاك الضياع راه بزاف د المرات كيحمقنا، ما كنعرفوش منين كيضيع لنا la pression. اذا انا جبت لكم واحد الطريقة اللي غادا تفيدكم كما فادتني انايا، باش تعرفوا هاد la perte منين كاينه، واش من الطوبوس ديال l'intercooler، واش نفسه l'intercooler radiateur ديال l'intercooler، واش من الكركاسه ديال التوربو، واش شي طوبوس اللي كيدوز منهم الريح، بزاف ديال الحوايج. لذلك كنصحكم انكم تشريو هاد la machine هادي، ها هي smoke leak detector، هادي ك détecter بها هي ماكينة اللي كتعطينا دخان، هي ماشي شي حاجة اللي تقدروا تصنعوها غير نتوما، يعني كتعطي الدخان كتخرج، كنعملوا فيها الزيت، هذاك الزيت كيسخن لداخل كيخرج عبارة عن دخان. هذاك الدخان كنعملوه في l'admission، في الدخلة ديال الريح في اي سياره، كل سيارة منين عندها، يعني كندخلوا هذاك الدخان وكنسدوا ال circuit ديال الريح. هذاك الدخان كيبقى غادي في ال circuit، غادي للتوربو، كيمشي l'intercooler، كيمشي في الطوبوس، كيمشي في ال circuit كامل. اذا كاين شي ضياع كيخرج لك الدخان، وكيخرج فعلا كيخرج قوي، كيخرج ومن تما كتعرف بان عندك المشكل. اذا خصك تغير هذيك البياسه. كما كتلاحظوا حنا عملنا تجربه هذه السياره، غادي نخليكم مع الفيديو غادي تشوفوا هذه السيارة منين كتضيع. شوفوا منين كيضيع، شوف الضياع فين هو، شوف الضياع فين هو. شوف ملي كيخرج الدخان كيخرج من هذا ال tuyau هذا ديال l'admission، ال tuyau اللي يجي من caudalimètre وداخل التيربو، ها الضياع. شوف ها انتم كتشوفوا الضياع منين كيضيع بزاف، يعني من هنا كيضيع la pression. هنا ممنوع تكون شي ضياع ديال الريح. علاش؟ هنا كاين débitmètre كما كتلاحظوا، هنا كاين débitmètre، هذه OB 6 V 6 عندها جوج ديال الدخلات، جوج ديال ال débitmètre، عندها débitmètre وال débitmètre. من بعد ال débitmètre ممنوع يكون شي ضياع ديال الريح، ممنوع. من هنا من الجهة ديال الفلتر ما كاينش شي مشكل، من هنا عندك من ال débitmètre لهنا واخا تكون هذا مقطع ما كاين حتى شي مشكل، محلول ماشي مشكل. ولكن une fois فتنا هذا ال débitmètre هو caudalimètre، هو اللي كيعبر la quantité ديال الريح اللي داخله l'admission، كيعبرها. alors ملي عبرها خاص هذيك الكمية اللي عبرها توصل كلها. دابا شنو كيوقع؟ دابا اللي كيوقع هو ان هنا هذيك الكمية اللي كتوصل كيوصل غير النص ديالها، او كتدخل الطوموبيل في mode dégradé. هادشي اللي كاين. كما لاحظتوا هاد السيارة هادي الضياع ديالها من بعد débitmètre، من الدخلة ديال ال tuyau اللي كيدخل في توربو، من تما كاين الضياع. شنو كيوقع لهاد السيارة هادي؟ كنتحرك بها كنمشي مزيانه الجهد وهذا، كنطلع شي عقبه كنكسيري عليها كتبقى طالعه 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 كتفشل كتموت، كنسكت السيارة ونديماري عاوتاني كتجبد. اذا كانت درت la machine عطاتني ال défaut. بان كاين الضياع ديال la pression ديال التوربو. عملنا la machine، لقينا الحل. دابا غادي نصلحوا ان شاء الله داك المشكل ديال الضياع، وغادي نعاودوا نديروا la machine ونجربوا السياره، وغادي يكون غير خير ان شاء الله. كنتسنى الدعوات ديالكم. تحياتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.